الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص في المنام أنه يطبخ السمك مع الأرز ويأكله علامة على الخير القادم له في الحياة الذي لا ينقطع عنه، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الإنسان أنه يأكل السمك مع الأرز وكان السمك مخلي من الشوك علامة على الرزق الذي يأتي إليه بكل سهولة في الحياة، مثل عمل جيد أو ورث أو أي شيء من قبل هذا، والله أعلى وأعلم. أو مكافأة في العمل جيدة وإن كان تاجر، علامة على رواج التجارة له في الحياة، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تأكل السمك مع الأرز في المنام مع زوجها وكان السمك حجمه كبير، علامة على الرزق الكبير الذي يأتي إليها في الحياة هي وزوجها، والله أعلى وأعلم. أكل السمك بالأرز في المنام إشارة على الحظ السعيد القادم لصاحب الرؤيا في الحياة. إذا رأت الفتاة العزباء أنها تأكل السمك مع الأرز في المنام وكان السمك كبير، علامة أنها سوف تتزوج من إنسان كبير في المال أو كثير الثروة، والله أعلى وأعلم. أكل السمك بدون شوك في المنام، والله أعلى وأعلم، علامة على المال الذي يأتي لصاحب الرؤيا بكل سهولة في الحياة. طبخ السمك للإنسان الميت، علامة أن هذا الإنسان يحتاج الدعاء من الإنسان الحي، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الإنسان أن الميت يقلي السمك ويأكله في المنام، علامة على تحقيق السعادة لصاحب الرؤيا في الحياة، والله أعلم. أكل السمك المخلي من الشوك في المنام، علامة على الرزق الكبير والمكاسب التي لا تنتهي القادمة لصاحب الرؤيا في حياته، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة.